متابعينا الأعزاء على صفحتنا على الفيسبوك تكست فيو وموقعنا الإلكتروني textview.com. أهلا وسهلا بكم. اليوم راح نعرفكم على جهاز جديد اسمه الراسبيري باي. طبعا هو مو جديد بمفهوم انه حديث او اليوم ظهر على الساحة، لكن الجهاز له استخدامات واسعة جدا، وراح اشرح لكم بالتفاصيل اول شيء الهاردوير المتكون من شنو، وبعدين راح ننتقل الى فيديو اخر توضيحي عن كيفية تنصيب هذا الجهاز وشلون نتعامل وياه وشنو الفائدة من عنده. الجهاز يحتوي على عدة إصدارات. هذا الإصدار من عنده اللي هو راسبيري باي 3. هذا الموديل اللي إذا يوضح هنا على الكاميرا راسبيري باي، هذا اللي هو راسبيري باي 3 موديل بي بلس. اوكي، صنع سنة 2017. بداية الجهاز نتعرف على المداخل اللي موجودة عليه. يحتوي الجهاز على 4 مداخل USB مثل ما تشوفون، ويحتوي على مدخل الإيثرنت أو مدخل سلك الإنترنت لغرض ربط هذا الجهاز بالشبكة. هنا مدخل ال AV اللي هو الأوديو والفيديو لاستخدام الجهاز، ممكن ربطه بشاشة خارجية باستخدام هذا الجاك اللي هو 3.5. مدخل واحد HDMI لغرض ربط الجهاز بأي شاشة سواء تدعم مدخل HDMI، وهذا هو مدخل الباور الخاص به. هذه الشيبسيت اللي هي CPU اللي خاص بالجهاز، وهذه الرام. طبعا محطوط عليهم اثنيناتهم هيت سينك. وظيفة هذه القطع هو تبريد الجهاز، ويفضل الاستخدامات الثقيلة انه يوضع مروحة دائما تكون موجودة تباع بشكل منفصل. طبعا الجهاز يحتوي على مجموعة من البنز، هذه اللي تشوفوها لها دليل كامل، كل واحدة لها استخدامها، حيث يمكن ربط مجموعة من السنسرات بهذا الجهاز. كل سنسر يؤدي وظيفة معينة. مثلا ممكن ربط إذا أريد نخلي شريحة تليفون لغرض توفير إنترنت اتصال لهذه القطعة في حال أنه استخدمناها بشكل خارجي. حساسات للحرارة، حساسات للضوء، حساسات للحركة. أيضا كاميرات ممكن تربط عليه كاميرا. في هذا المجال يستخدمون مجال تطبيقات ال AI الذكاء الاصطناعي Artificial Intelligence. طبعا الجهاز يحتوي هنا على مكان نحط به الميموري كارد. الميموري كارد عادة اللي يجي ويا الجهاز يجي هذه القطعة، هذا الميموري كارد. الميموري كارد هذا هو 32 عليه نظام التشغيل الخاص به، وايضا راح نوضح لكم شلون يتم وضع نظام تشغيل على هذه القطعة وشلون نستخدمها. هذه القطعة وظيفتها انه نبرمج من خلالها قطعة الرام او الميموري كارد اللي موجود، يتم وضعها هنا. اوكي، وبالتالي نقدر نبرمج ونحط عليه نظام التشغيل اللي احنا نحتاجه. طبعا ميزات القطعة انه تشتغل القطعة عن طريق الربط المباشر بالتيار الكهربائي، وايضا تشتغل القطعة اذا ربطناها على باور بانك مثلا. يجي وياها القطعة بالعلبة مالتها، يجي هذه اللي هي وصلة الباور اون اوف. هذه يتم ربطها بهذا المنفذ، هذا المدخل، وأنا راح أقوم الآن بربطها على باور خارجي اللي هو باور بانك. هذا باور بانك بسيط. راح أربط القطعة به وأشوفكم إنه راح تشتغل بشكل طبيعي. يستخدم هذه الطريقة في حال إنه كان الجهاز متنقل، يتم وضعه في مكان خارج يعني خارج مصدر الكهرباء. ما عندي مصدر كهرباء، أريد أحطه بسيارة، أريد أحطه في مكان بعيد. طبعا الجهاز استهلاكه للكهرباء قليل جدا، بمعنى إنه هذا الباور بانك اللي هو سعة مالته 6700 ملي أمبير ممكن يشغلها لفترات طويلة. طبعا اكو مدخل اخر، هذا اللي تشوفوه مدخل اقدر اخلي الوصلة هنا، ومن راح اضغط الاون اوف راح يشتغل الجهاز. اوكي، ومن يشتغل طبعا يعني الجهاز صار فانكشنال. اوكي، هاي الاون. اوكي، طبعا بس ننطي اول شيء كهرباء، ومثل ما شفتوا اشتعل هذا الضوء، بمعنى انه الجهاز صار شغال اكتف. طبعا ما له اي صوت، فقط هذا الليد هو يوضح انه الجهاز شغال او لا. في حال انه ما حطينا الميموري كارد داخل الجهاز ما راح يشتغل الجهاز، ما راح يبوت لانه ماكو به نظام تشغيل. لكن نقدر نخلي مجموعة من أنظمة التشغيل. راح أوضح لكم أنا اليوم الأساس، النظام الأساسي اللي موجود بهاي اللي راح يجي وياه، يجي هو نظام اللينكس النوبس
النوكس هو نظام اللينكس بس الكور مالت اللينكس، يعني خفيف جدا. بس انا اليوم راح استخدم الويندوز اي او تي اللي هو الانترنت اوف ثينجز. هذه ممكن تكون على صفحتنا على الانترنت اللي هي textoview.com، وتشوفون شنو الاي او تي وشنو التطبيقات وشنو استخداماتها. واحدة من التطبيقات الأساسية لهاي القطعة اللي هواي ناس يستخدموها حاليا انه تسوي مالتي ميديا سنتر بالبيت، يعني تقدر تربط على اي مدخل من مداخل اليو اس بي موجوده هنا ستورج خارجي اكسترنال هارد درايف، تخلي عليه مجموعه من الافلام الموسيقى اي شيء وتشغلها، الجهاز يقوم بتشغيل لك اياها، وتربط المدخل ال HDMI بالتلفزيون، راح ينطيك مباشره الفيديو والافلام اللي مخزنها انت على الهارد ديسك، تقدر تسوي لها ستريم، وبالتالي تحول اي جهاز تلفزيون مو ذكي، يعني نوت سمارت تي في، تحوله الى جهاز سمارت. ومن التطبيقات الاخرى هو ايضا نظام مراقبه MVR او DVR، تقدر تستخدمه لغرض مراقبه اي منطقه موجوده عندك سواء كان بالبيت او خارج البيت. وواحده من التطبيقات الشائعه يستخدم كجهاز لتتبع ومراقبه السياره، لكن راح يحتاج الى سنسرات اضافيه تنحط في هذا المكان. سنسرات وظيفتها مثلا سنسر اللي يقرا السيم كارد انه الشريحه على مود يوفر انترنت للجهاز، وايضا لها تطبيقاتها الخاصه. اليوم راح نوضح لكم اغلب هذه التفاصيل. تابعونا تكمله الفيديو حتى تعرفون شلون نركب نظام التشغيل على هذه القطعه. متابعينا الاعزاء، بعد ان اخذنا شرح مبسط عن قطعه الراسبيري باي، راح ننتقل الان الى موقع مايكروسوفت ويندوز حتى ننزل نسخه الويندوز 10 اي او تي كور اللي هي انترنت اوف ثينجز. هذه النسخه هي نسخه مبسطه تعمل على جهاز الراسبيري باي. طبعا راح ننزل التطبيق الخاص بهم اللي هو موجود الان عن طريق داونلود دي ويندوز 10 اي او تي كور داشبورد. الداشبورد هذه وظيفتها تركب لنا نظام التشغيل على الميموري كارد. طبعا انا سبق ونزلتها لذلك راح اسوي كانسل. شكل الملف هو هذا اللي هو السيت اب. من نشغله راح تظهر عندنا الواجهه هذه اللي موجود بها ماي ديفايسز سيت اب ا نيو ديفايس كونكت تو ايزور وتراي سم سامبلز. طبعا اكو سامبلز للتطبيقات اللي موجوده للراسبيري باي. انا راح اختار سيت اب ا نيو ديفايس. طبعا هذه الخيارات هي الديفولت اللي راح تجي ويا اول ما نشغل البرنامج. راح تشوفون انه موجود عندي راسبيري باي 2 و 3 مدعومه من قبل مايكروسوفت ويندوز. الاصدار الديفولت او الاصدار الاخير اللي هو 177.63 هذا اخر اصدار لويندوز الاي او تي كور. لكن قطعه الراسبيري باي اللي احنا شرحنا عليها تحتاج اصدار اقل، لذلك راح نختار كاستم ونستخدم ملف اسمه فلاش دوت FFU. هذا الملف بنظام التشغيل اللي راح يشتغل على القطعه مالتنا. طبعا لازم نختار درايف اللي هو الاس اس دي كارد اللي راح نحط عليه. طبعا حاط 128 بس هو مو شرط، من 32 الى حد ال 128 تقدرون تختارون اي سايز موجود عندكم. وراح نتابع شلون راح تتم عمليه التنصيب. طبعا بعد التحميل وتنزيل نسخة الاي او تي كور راح تكون موجودة في ملف البروجرام فايل تحت اسم مايكروسوفت اي او تي. راح القى ملف اللي هو الفلاش دوت اف اف يو، فراح اسوي اني براوز ونروح على السي درايف على البروجرام فايلز. راح نلقى ملف هنا اللي هو هذا اسمه مايكروسوفت اي او تي. راح نفتح نلقى الاف اف يو ونختار هذا الملف. طبعا الان كل شيء جاهز صار لعملية التنصيب، بس اختار باسورد. حطينا باسورد هنا الان حتى نبلش بعملية التنصيب للنظام. انا ما راح استخدم واي فاي، لذلك راح اشيل التشيك عن الواي فاي نتورك كونكشن. I accept the software license terms و install. طبعا راح يبدي هنا بعملية الفورماتنج للميموري كارد، راح يبدي يجهزها، وهاي العملية شوي راح تاخذ وقت، لذلك راح اسوي سكيب للفيديو لحين ما يكمل التنصيب. طبعا بعد ان قمنا بوضع نظام الويندوز الاي او تي على الفلاش ميموري، الان راح نقوم بوضع الميموري داخل الجهاز استعدادا للتشغيل، وايضا راح نخلي القطعه داخل الحافظه اللي خاصه بها. ايضا هذه تشتروها ويا الباكج. بالمناسبه اسم الباكج تقدرون تلقوها على الامازون، اسمها الكانا كيت. موجود داخلها كل هذه القطع اللي شفتوها بالفيديو التعريفي بهذه القطعه. فاولا راح نخلي الميموري كارد داخل المكان المخصص له. اوكي، نتاكد من انه قاعد بمكانه صحيح.
بعدين نركبها بهذا الشكل داخل الغلاف الخاص بها، وبعدين نخلي وبالتالي الآن القطعة صارت محمية بالكامل اوكي داخل قطعة بلاستيكية تحميها من الصدمات الضربات إذا وقعت، إذا صار بها أي شيء. وهذا هو الغلاف الخارجي، وبالتالي صارت عندنا القطعة الآن جاهزة. راح نوصل وصلة USB خاصة بالكيبورد والماوس استعدادا لتشغيل القطعة. طبعا نربطها بالكهرباء، وبعد هيك راح نوصلها بشاشة عن طريق مدخل ال HDMI وموجود عليه كيبورد وماوس. راح نشوف ايش راح يظهر لنا على الشاشة بعد تشغيل القطع. طبعا الآن بعد أن قمنا بتشغيل قطعة الراسبيري باي راح تظهر عندنا داخل ال IoT داشبورد، راح تظهر عندنا القطعة مثل ما تشوفون. طبعا لازم تكون مربوطة على النتورك الداخلية حتى تبين عندنا هنا بالابلكيشن. ننتظر عليها شوية وراح تبين مباشرة. من نسوي دبل كليك ونفتحها راح يقول لنا اليوزر نيم لأنه احنا ما حطينا بداية السيت اب. اوكي راح نختار Open Windows Device Portal and Browser. ندخل اليوزر نيم والباسورد. الآن انفتحت عندنا الواجهة الأمامية الخاصة بالويندوز IoT. طبعا نقدر نحط تطبيقات المخصصة للويندوز راسبيري باي. مستقبلا راح نشرح لكم ايش نخلي عليها وش نقدر نستخدمها وشنو استخداماتها. هذه الواجهة الأساسية. الاب طبعا عندي الاب مانجر اقدر من انا اضيف من خلاله اي تطبيق. اوكي هاي التطبيقات اللي حاليا شغالة على القطعة اللي موجودة عندنا. من الآن نقدر نضيف انستول باكج إذا موجودة داخل الجهاز أو نضيفها من مكان ثاني. مبدئيا هذا كل ما يتعلق بالراسبيري باي حاليا. انتظرونا بفيديوهات جديدة وتوتوريال جديد حول استخدامات الراسبيري باي بشكل أوسع.